السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله كلشي تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين الخوت؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم، مبروك الاول ديال شعبان ان شاء الله غدا. الله يدخلوا علينا بالرزق وبالتيسير وبالصحه والراحه، والله يرحم فيه والدينا والديكم والدين جميع المسلمين. غنبداو الفيديو ديالنا باللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم نهار جديد والفيديو جديد. كما قلت لكم، كاينه واحد المكازه البنات هنا في طنجه، تبارك الله والصلاة على النبي، فيه شي مواعن واعرين. زعما صراحة كلشي عنده زوين، كلشي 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 عنده زوين، وكاين الثمن مناسب، ما كاين شي حاجة زعما، كاين صراحة كاين داكشي واعر واعر وزوين. العنوان ديالو البنات، اللي بغى راه غندير ليه، غنديرو في صندوق الوصف. اللي بغى يمشي لهاد المكازا يتقدى فيه، راه فيه المواعن واعرين وزوينين. انا مشيت تقديت تمايا، مشيت انا وبنتي تقدينا تما، شرينا داكشي اللي يعني اللي خاصنا، اللي قادين عليه. شرينا شي ميعنات. اما صراحة ملي كتدخلي تما كون تصيبي تجيبي كلشي، ما نكذبش عليكم، صراحة كتقولي كلشي غنبدل داكشي اللي عندي في الدار. داكشي عندهم واعرين وزوينين وكاين الثمن مناسب، كل واحد وجهدو. كيسان زوينين، كلشي عنده زوين، كلشي عنده واعر. مع دابا ان شاء الله سيدنا رمضان على الابواب ان شاء الله، اللهم يدخلوا علينا ان شاء الله بالصحة والعافية ان شاء الله، والله يبلغ لنا ليلة القدر ان شاء الله باذن الله يا ربي امين، حنا وياكم وجميع المسلمين. كنشاركوا معكم زعما هاد المكازا، اللي بغات تمشي ليها راه ندير لكم ان شاء الله العنوان في صندوق الوصف، تمشي تقدى تما، راه كلشي عندهم زوين، كلشي عندهم لاغلبيه الحويجات تما رخاصات وزوينين. داكشي ديال تركيا تبارك الله، داكشي ديال برا واعر وزوين. الا جبتو بعدا غير جوج حويجات تما، كل مرة بنادم يمشي يجي تما غير جوج حاجات، راه ما نقولش لكم تبارك الله والصلاة على النبي. زعما الا دخلتو المواعن ديالهم لداركم، زعما ما نقولش لكم عليه الحاجه، زعما تما عندهم زوين زوين زوين، كلشي عجبني، كلشي عجبني. تقدينا داكشي اللي قدينا عليه هاد المرة ان شاء الله، ومازال غادي نرجعوا ان شاء الله نتقداو مرة اخرى. انا بغيت نشاركو معكم بالنسبة اللي كاين اللي ما الناس ما كيعرفوش، انا حتى انا اشتغل في اليوتيوب، هذاك الشيء علاش عجبني مشيت كنقلب عليه، قلبت على العنوان ديالهم هي فاش مشينا ليه. المهم داكشي عندهم زعما واعر، الترموسات تبارك الله كي دايرين، كيسان، تباصل، السوبيرات ديال الحريره، كلشي عندهم تبارك الله والصلاة على النبي. هو هذاك. تبارك الله كما قلت لكم المتتبعين ديالنا، داكشي عندهم واعر صراحة. قال لي صوب شي فيترينا بحال هكاك، شي حاجة زوينة في الكوزينة، كل مرة يمشي عندهم يجيب عندهم جوج حاجات ثلاثة، تبارك الله ما يدور عليه زعما واحد 6 شهور ولا 7 شهور. بالنسبة لي ما عندوش شي حاجة اللي تسمعوا داكشي 6 شهور 7 شهور تبارك الله، حتى تولي عنده الكوزينة كلها، يكسي الكوزينة ديالته كلها. انا في هاد المكازا هادي انا زعما صراحة عجباتني، قلنا مرة مرة ان شاء الله نمشيو لتما نجيبو شي حاجة اللي خاصنا، علاش لا، اللي يرزق الصحة والسلامة. هاني داك نشارك معكم داك المشتريات اللي شريت تما. شريت واحد جوج، شرينا واحد جوج بلاطوات، ها هما، واحد الصغير وواحد كبير، صراحة عجبوني. الحلوة بالنسبة ل اي حاجة، اي حاجة، بسيطلات صغار، المهم اي حاجة درتوها فيها كتجي زوين تبارك الله والصلاة على النبي. خديت جوجات، زائد انا كان فايت عندي جوجات اخرين، باقيين عندي جوجات اخرين طوالات ديال لاتاي، ديال الماء، ديال العصير. هانتوما جوج صينيات هنايا تبارك الله، راه هما زوينين، واحدة صغيرة وحده كبيرة، ولكن الصراحة زعما عجبوني. ما كنتش كاع غناخدهم. ملي شفتهم سميتو رجعت ليهم، قلت ليه والو غناخدهم. خديت ما خدينا هاد جوج الصينيات، وخديت هذاك سميتو ديال الحلوه، وخدينا واحد الطحانه ديال العطريه، ديك الصغارات زوينين وما غاليينش. غندير لكم الثمن ديالهم ان شاء الله في صندوق الوصف بالنسبة اللي بغى يشري تما. هنا عندي سميتو ديال العطريه، وعندي هذوك ديال الحلوة، هذيك ديال السيليكون ديال الحلوة. خديت واحد 3 د الماركات. هذه ديال العطريه صغيرة وزويونه ومحيدقه على حسب الكمون وداكشي. عند العطريه الاخرى كناخذوها عند العطار وكنديوها ليه كيطحنها لينا، ولكن هذه بالنسبة ليا سميتو مزيان تكون في الدار. ها هي سميتو صغيرة وزوينه ما غالياش، الماكينة زعما زويونه وصراحة عجبتني. هنايا هادو ديال الحلوة كله الشكل ديالو كيداير. خديت 3 د الشكيلات، الانسان ينوع مرة مرة على شله، حلوة ديال اللوز، حلوة ديال الشوكولات، على حسب المهم اللي بغا خاطركم وداكشي. هما كلهم زوينين صراحة. واخا الدكتور فايد كيقول لكم زعما وياكم من السيليكون، ولكن ما عندنا ما نديرو ليه، كنهربوا حتى نعيا، وضروري ما كنبغيو حتى حنا بس نطيبوا منه شوية. وخدينا هنا واحد ال service ديال طباصل، ما نقولش لكم تبارك الله والصلاة على النبي، نقول لكم وقيله كاين 24 قطعه هنا، ولكن صراحة زوينين. كل حاجة فيه 6، كل حاجة فيه 6. هاد الطباصل هادو الغارقين هادو فيهم 6، هادو فيهم 6. هانتوما غنحلهم وغادي تشوفوهم. راه ديال تركيا هادو، ها هما شفتيهم، هادو فيهم 6، ها هما راه غارقين وزوينين، ماشي صغار صغار، ولكن راه مزيانين. ها هما 3 اخرين كلهم فيهم 6 6. الجبابن فيهم 6، هادو فيهم 6، الكبار ديالهم فيهم 6، الصغار فيهم 6، كلهم فيهم 6 تبارك الله والصلاة على النبي. وعجبوني وزوينين. كيكونوا مثلا كتحطي التبصيل في التبصيل، عاد كتحطي عليه جبانيه اولا كتحطي عليه ديك الغارقة الا كانت الماكلة ولا شي حاجة، وكتحطي الماكلة الوسط، وكتكون العائلة دايرة على الطابله، كل واحد كياخذ داكشي اللي قسمنا. الطباصل الصغار شفتوهم، الطباصل الصغار راهم زوينين، هادو كبار، هادو كبار، هذا الصغار ديالهم. صراحة عجبوني زوينين. يشري الانسان بحال هكا ال service حسن ما يبقى هذا ابيض هذا كحل هذا. كلهم زوينين من الصغير ديالهم حتى الكبير ديالهم. هانتوما تبارك الله راه شفتوهم، راه هما الصغار والكبار والجباب تبارك الله ستة كيتحطوا بحال ما هكايا، اولا ما كانش هذاك الصغير كتحطي عاوتاني جبانيه في بلاصتو، وكلشي كيبانو صحاح زعما ماشي كتهزيهم تبارك الله راه هما صحاح. شتي تبارك الله كي كيجيو بحال ما هكايا. وصحاح تبارك الله، والزواقه ديالهم زعما هما ديال تركيا. وهنا كنقول لكم ما تنساوناش، اللي ما مشتركش في القناة يشترك ام عثمان، واللي ما دارش الجرس يديرو. شكرا.